لي بلا حد. فكم مرة إني رجوته أن يجي، وكم مرة أرسلت شوقي مع الوفد. ألا بلغ المختار أني أحبه، توسلت بالدمع الذي يجري عن خدي. وهذا لسان الحال بالله ناطق، إذا عجز المداح عن أخذ نوردي. إليك رسول الله اشكو نوائب دهر قد تعالت عن العد. تأكدت أن العبد إن جعب بكم، تصير له الأكوان في صيغة الجند. إذا ما أتاك العالمون بأسرهم، ستغرقهم بالجود يا طلعة المجد. فتاكم عند الباب يرجو شرابكم، شرابا لذيذ الطعم أشهى من الشهد. فهلا أذنتم بالدخول تفضلا، ومن غير محض الفضل منكم لا يجدي. فإني فتى ما فارق الذنب صفحتي، ومن فرط ذنبي صرت أخشى من الطرد. ولي ساعة فيها الوقوف فريضة، أمام جنابكم جعلتها من وردي. فهيئ فؤادي كي أفوز بنظرة، وسرع له الإمداد مدا على مدي. وهيئ يميني للمصافحة التي رجوتها طول الدهر من لحظة المهدي. تكرم بلثم لا أميز بعده، أحر يصيب الروح أم شدة البرد. تكرم برؤيا لو رعاها دفينكم، لقرر في الحين القيام من اللحد. وعجل فإن النوم فارق مقلتي، وليل القلب قد أخر عهدي. فناديت في ظلمات نفسي والهوى، أغثني رسول الله أدركني يا جدي. وإني موؤود ولا بشر يدري، بماذا أجيب إذا سئلت عن الوأد. أنا طالب رؤياك لا غير سيدي، رجوتك هيا وقطع الغي بالرشد. وسحقا لطرف لا يشاهد نوركم، إلى مهج الأحباب يسري بلا جهدي. أنا أعرف الأحباب حين أراهم، من اقتبسوا الأنوار من وجه الوردي. أراهم أجمل خلق ربنا صورة، يضيئون كالأقمار يا صاحب بعدي. كساهم خير الخلق أروع حلة، وتوجهم تاج الكرامة بالقصد. قصائدي منك إليك أعظم سلم، بها أرتقي نحو السماء بلا عودي. أحباء خير الخلق صلوا وسلموا على طيب الأنفاس طه بلا عد. والسلام عليكم ورحمة الله.